لن تفوز علي لا في المغرب ولا في الجزائر، وبالفعل لم نفوز عليه لا في المغرب ولا في الجزائر. وبعد نهاية المباراة قال لهم اليوم أنا وقفت المنتخب الجزائري 2-2 في تلك المباراة وقريب خرجنا من كأس العالم. قال لهم اليوم أنا أعطيت الوصفة للجميع لمن أراد الإطاحة بالجزائر. قلت لك منذ تلك المباراة وإحنا في السقوط. أنا جايك، الكارثة التكتيكية، أنا جايك. هذا السؤال موجه يا أمين بإقصائنا من كأس العالم. من فضلك أمين. سؤال لبلال زيري، ما دام طريقة لعبنا أصبحت مفضوحة للجميع، وحتى مدرب موريتانيا قال لهم نعرف جيدا المنتخب الجزائري ونعرف بأنه يعاني من مشكل تكتيكي ومشكل بسيكولوجي المنتخب الجزائري، لماذا لم يغير الناخب الوطني؟ خاصة يا بلال أن الأمور هذه لا تدخل في العقل. خليني فقط نكمل السؤال. كيف أنه عامين وأنت تجرب في اللاعبين، وبعد ذلك مع بداية كأس أمم أفريقيا 80% من التشكيلة الأساسية هي تشكيلة 2019، وكأن الناخب الوطني يعيش بالحنين، يعيش بالماضي ب 2019. عامين وأنت تجرب في اللاعبين وتقول التجديد، والآن أنا فهمتك. مباراة طوغو يعني فسر لي هذه الأمور. مباراة طوغو شفناها في التلفزيون الجزائري، التلفزيون الوطني. محمد، مباراة طوغو قال لك توغو، تفضل. مباراة طوغو بن جابر بن شابير أمين طوغو ولا deuxième match بوروندي c'est pas une référence باش نتفاهموا، ماشي الناس تشوف واش فزنا مع طوغو، c'est des joueurs locaux. لا ما فهمتنيش. يا امين الله ينورك يا امين، خليه يمشي لي للسؤال، خليه يروح لي للسؤال. اليوم هو يقول لك كيفاش ما غيرناش، علاش ما غيرناش؟ اول حاجة ما غيرناش اللاعبين، هذه اول حاجة. chaque joueur عنده اللعب كيفاش يلعب ديالو، اللعب ديالو. اليوم محرز ما تجيش تبدل له اللعب تاعو، تجي في السما يدير contrôle يحبسها باش يدخل على ال pied gauche تاعو باش يسونطري، و temps en temps يدخل على ال pied droit تاعو كيما دار مع نيجيريا demi-finale، centre contre son camp. اليوم بالليل يدخل يحوس باش 1 contre 1 يدخل la surface باش يجي بيناتي، ولا يدير باش يدير centre rentrant بال pied droit ديالو. اليوم ما غيرناش حنا اللاعبين، les mêmes joueurs اللي راهم les trois attaquants ولا اربعة من اربعة تاع la défense، راهي ثلاثة كاين 75% تاع la défense اللي لعبت في 2019 راهي اليوم في 2024. وكان نحسب كيما بدا من 2018 لهنا راهي saison. فهمت محمد كيفاش نبدل الطريقة؟ لازم تبدل اللاعبين باش تشوف. اليوم راهو يقول لك نلعب bloc bas، l'équipe تاع la Mauritanie bloc bas. انا نعرف باللي عموره يوتيليزي la vitesse تاعو derrière le dos تاع la défense. ما نجمش ال moment اللي نرميها derrière le dos كان يخرج ال gardien باش يدي الكره. ال gardien وين خرج خطره en deuxième mi-temps je crois اللي ضربها بالراس، جليسه اللي ضربها. لعبنا كانوا متقدمين، علاه كانوا متقدمين deuxième mi-temps؟ l'équipe تاع la Mauritanie كانوا متقدمين parce que ال milieu terrain تاعنا فرغ، وداو ال milieu terrain ولاو يلعبوا à l'aise، ولاو يلحقوا لينا facilement les 16 mètres 50. كي يلحقوا لينا 16 متر 50 automatiquement les attaquants تاعهم كي يلحقوا 16 متر 50 la défense ما تريحش 16 متر 50 ديالهم، لازم تطلع. وكي تطلع خدينا هذيك la profondeur، une fois خدينا la profondeur تاع وين خرج ال gardien، خرج 16 متر ضربها بدماغ. لماذا لم نغير في عامين؟ المدرب اللي ما غير. لماذا لم يغير؟ اليوم tactiquement تقول لي le système 4 2 3 ولا 4 3 3 ولا عاودنا ولينا 4 4 2، ومن بعد عاودنا ولينا للماتش تاع بوركينا فاسو ولينا واحد برك، واحد milieu terrain، ولينا كاع القدام. اليوم كي غلقوا لنا la Mauritanie، غلقوا لنا تاع les côtés، واش قعد لنا حنا؟ زاد دخلنا les attaquants باش يبلوكيونا، يكادريو لنا les deux axiaux اللي كانوا يرميو طوغاي مع الاخر. واش ولينا؟ ولينا موندريا وين؟ نعم. هو ساعدتهم ولا يرجعوا هما برا. نعم. يزيد وهب. نعم، سؤال: ما هي الأخطاء المؤثرة التي تعتقد بأن الناخب الوطني ارتكبها وأدت بنا إلى هذه الكارثة؟ أنا ماشي تقني باش نقدر نحللو. لا، ماشي من ناحية اللعب ولكن من ناحية التصرفات. شوف، أنا حاجة اللي ما عجبتنيش، ما كانش يهضر بزاف على التكنيك وعلى التكتيك. اسمح لي، واش كان يهضر؟ واش كان الوقت تاعو ينتقد الزملاء، ينتقد المحللين هكذا، ينتقد الحكام، ينتقد الرطوبة، الميدان، حتى نلحق وين ولات l'espionnette. قال لهم هادو يسبونيو فيا وما نقدرش نشوف. شوف محمد، انا. عندي شهادة وندلي بها اليوم على Coupe d'Afrique. خلاص في 2012 عندنا 12 سنة، عشية النهائي تاع كاس افريقيا للامم لعبوها في 2012 في جنوب، لا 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 لا، لعبوها عند بونغو في الغابون. في الغابون، لعبوها في الغابون. la finale بالحد، بالسبت طاحت الشتاء، هما عندهم ميدان هذاك تاعهم ماشي صالح 100%. الكاف في la réunion technique طلبت نعم من زوج فرق، يعني المسؤولين تاعهم، قال هل تاخذوا le risque ديروا la dernière séance d'entraînement تاعكم la veille تاع la finale، sachant que راه تاع الشتاء terrain بالك يخسر. les deux sélections قالوا ناخذوا le risque ونديروا la dernière séance، ماشي séance تاع يحرطوا، c'est une mise en place la dernière séance. هيا خلاص la dernière séance توقفوا، داروا tirage au sort.